شلونكم شباب؟ شخباركم؟ ان شاء الله يا رب الكل بخير. اليوم رجعت لكم في فيديو جديد. اليوم تحميل mod بن 10 لماينكرافت الجوال. فشباب، آسف على السحبة، بس كانت عندي مدرسة وامتحانات وما قدرت اصور، فخلونا نبدي. طبعا راح نجيب ساعة بن 10 اللي هي هنا، بيها أكثر من 10 فضائيين. نضغط ضغطة واحدة نتحول. هذا واحد world مات، هذا four arms، هذا grey matter، هذا accelerate، هذا upgrade، هذا diamond head، هذا ripjaws، هذا stinky fly، هذا ghost freak، وهذا cannon bolt، وهذا heat blast، وهذا واحد. يا شباب، راح نتحول واحد منهم. راح نتحول هذا الفضائي، هذا طبعا يكسر القاع، وهذا طبعا شكله، ويقفز همين، وعنده هاية من ناكلها تطلع صوت. من ادوس shift، شوفوا يا شباب، هيجي حلو، مثلا هيجي يضربها. اي، فهو هم يقفز. خل الاشياء الزايدة، وتقدر توخر التحول اذا ردت، فانا راح اوخر التحول عشان شباب قرية قدامي. والله فد شي خرافي. هسه انتظر على ما تصير الساعة. فالشباب، صار وقت الساعة وراح اتحول هذا السريع accelerate. يا سريع بالسرعة. وطبعا تقدرون تقتلون اي واحد بالسرعة، تركضون ينقتل اي واحد. تعال تعال تعال. وبس راح شباب، راح اشرح لكم طريقة التركيب. فيا شباب، تدخلون على الرابط اللي راح احط لكم اياه بالوصف، تدوسون على هاي الكلمة تحميل. انا محملة فما يحتاج. بعد ما تضغطون على كلمة تحميل تنتظرون شوية، ورا ما تنتظرون تدوسون تنزيل. ورا ما تدوسون تنزيل ايش راح يصير؟ تنتظرون وتدوسون على ال mod وراح ينفتح هو طبيعي. فهنا وصلنا إلى نهاية الفيديو يا شباب، لا تنسون دعمنا من ال like والاشتراك بالقناة. مع السلامة. اكتبوا لي تعليقات اسفل الفيديو عشان انزلكم، وان شاء الله باقرب وقت، لان عندي مدارس فش كم يوم وانزل. فمع السلامة.